السلام عليكم، voilà دخلنا ولاية جيجل. على بالكم بلي بغينا نجيو لهنا le 26 فيفري، لا غالب حبسونا la mairie بين مدينة تيزي وزو ومدينة ازازكا. بصح حنايا ولاد الكلمة قلنا بلي نجيو جيجل، رانا جايين جيجل. Pourtant ما راني لا مترشح لا والو، راني مواطن عادي جزائري ونجو لهنا ولاية جيجل، ولاية فرحات عباس ربي يرحمه، هو اللي كان الرئيس الاول للحكومة المؤقتة الجزائرية في 1958. وحنا نحترموا les hommes، على بالكم حنا نحترموا les hommes، وجيجل ولايات les hommes. على بالكم لو كان داها سي فرحات عباس في 62، الجزائر اليوم كون راهي بلاد ديمقراطية. بصح الله غالب ال clan تاع وجده هو اللي لحانا، وعلى هذا الشيء بلادنا طاحت. بصح مازالوا رجال ونساء ما شاء الله، ومازالوا ليام، ورانا هنايا في ولاد جيجل ونجاوب ناس الجنوب. على بالكم بلي رمضان نفوتوا 10 ايام معاكم في الجنوب، بسكرة le 9، من بعد ورقله، الواد، حاسي مسعود، عين اميناس، اليزي، جانت، تمنراست، عين صالح، منيعه، غردايه، لغواط، افلو، جلفه، تيارت. يعني ما ننساوكمش في رمضان، الناس تبقى في الشمال، حنا نجو عندكم في الجنوب، ما تخبوش. Voilà رانا دخلنا في ولاد جيجل، دوك نوصلوا وسط المدينة منا هكا à peu près 15 minutes à peu près ان شاء الله. Voilà بارك الله فيكم، تحية الناس.